أسرع وأطيب وصفة جناحات بالفرن. بالبداية عنا جوانح دجاج مقدار 2 كيلو. هلا رح نعمل الخلطة ونحطها فوق. ملح، بهارات كبسة، زنجبيل، بهارات مشكلة أو 7 بهارات، فلفل، فلفل حمرا ناعمة، وزيت. هلا هنشيل الخليط ونحطه فوق. رح نخلطه. هلا هيك بعد ما جهزت التبلة معانا بننقعها. انا بحب انقعها ليلة كاملة بالبراد، بعدين بطالعها. عنا هي البطاطا بعد ما نظفناها هيك صارت جاهزة. هلا بنشيلها بنحطها بالصينية. هلا بعد ما جهزت معنا البطاطا رح نباشر بأول شي. رح نحط البهارات. أول شي فلفل، ملح، كمون، وفلفلة حمراء، وفلفلة حمراء مكبوسة، وآخر شي زيت زيتون. هلا بنخلطها كتير منيح. هلا هيك بعد ما صارت كلياتها جاهزة، هلا بنجيب الجناحات. هي الجناحات بعد ما تمت ليلة كاملة بالبراد، بسم الله ما شاء الله، شوفوا كيف صارت. هلا بنبلش بنحطهم على صينيتنا. هلا هيك صارت جاهزة. شوفوا يا المنظر، بسم الله ما شاء الله، صارت جاهزة والتتبيلة جاهزة. شوفوا لي على المنظر. هلا بدنا نحطها بالفرن. طريقة سهلة وسريعة. هلا هيك بدون ما نحط عليه قصدير أو أي ورق. شوفوا على المنظر الفرن. شوفوا لي كيف طلعت، بسم الله ما شاء الله. شايفين كيف مقمرة؟ هاي حنيفة. أتمنى تعجبكم. أسرع وأطيب وصفة جناحات بالفرن.